السلام عليكم، نعطيك هاد الوصفة تقوية المناعة من بعد واحد المعاناة وأنا كنعاني 15 يوم وأنا كنموت البنات. الصراحة هاد الوصفة خطيرة وقلت والو غادي نشاركها معكم. كتاخدي معلقة ديال الكركم أولا الخرقوم عرق، كتكبي عليه كاس ديال الحليب يكون غليان وكتشربيه قبل النعاس أولا قبل الفطور بساعة المكانة. تيقوني البنات كيعطيك واحد الجهد. أنا راه كانوا رجلي فشلوا، راه صدري كان فيه التوزويز، اول مره انا كنمرض بهذا المرض هذا، اول مره راني كنت غادي نموت. الحمد لله. راها كتقوي هذه الوصفه وكتنقي المصران، الامعاء، الكبد، الريه، اي حاجه، اي ميكروب كيتحيد لك، حتى الكلاوي حتى هما كيتنقاو. جربوا هذه الوصفه وردوا عليا، جربوها مده اسبوع يوميا البنات عليكم بالخرقوم اولا الكركم، وحتى الناس اللي عندهم القبض كتنقى لهم المصران. بالصحه والراحه، ما تنساوش